عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو اخرى على الشين نتاعي سيريال ريدر. معايا انفيتي تري سبيسيال، اخيرا تواضع سامي مقدم عرف سامي راجلي باش يعملوا معايا فيديو. مرحبا بك سي ساميكس، انا عايشك فرحانه وشكرا برشا على اللي انت باش تعمل الاستضافة. معايا الفيديو. دونك باش نحكي لكم اليوم على كتب دي بافي، معناها كتب كبار. احنا اخترنا اللي اكثر من 800 صفحه هكاكا. واللي تقراو فيه ساعه، خاطر انا واحده من الناس في الصيف نحب نقرا دي بافي، معناها نحب كتاب نغطس فيه، خاصه في ظل الوضع الجميل اللي احنا قاعدين نعيشوا فيه. دونك كتب هذوما باش تغطسوا في وسطهم، باش تنساو الدنيا وباش تكملوهم في ساعه، معناها ما يخوفكمش الحجم نتاعو. بيسكو انت ضيف باش نعطيك انت الكتاب الاول. شنو الكتاب اللي باش تبدا شكرا. بيه؟ كالعادة باش نبدا بصديقي موراكامي اللي نحبو برشا. دونك تاعكم كرونيك دو لوازو اروسور. الكتاب هذا فيه 950 صفحة، ما يتقرا بجون ترايت، خاطر موراكامي اللي يقراه يعرف ستيلو، يعرف اللي كو سي تري ليجي، سي تري بروفون مي سي تري ليجي ان ميم طون. فما ترجمة مازال كي خرجت على دار الأدب، هو هذا فيه 3 بارتي معناها الكتاب هذايا، وترجمة دار الأدب خرجت على لي دو بارتي الأولانيين. يمكن لا تروزيام سورا بوبليي بلو تار. بربي تعرف شنو سميوه؟ يوميات طائر الزنبرك. زوا غصو هذاك هو. أنا شفت عليه برشا الكتاب هذاك، قريته عندي مدة، وتوا الشاهي معناها سبع ياكلوا فيا باش نقعد نقراه. الكتاب اللي باش نبدا به الاول دونك هو سي ان رومان هيستوريك، هي روايه تاريخيه لكاتب معروف برشا وهو كان فوليت، لي بيليي دو لا تير، دونك بيلرز اوف ذا ايرث، اللي هو الكتاب الاول من التريلوجي نتاعو. اما في بالي الثلاثيه معناتها 3 كتب منفصلين على بعضهم. الكتاب هذايا قعدت برشا ناجل فيه كل مره والى نوهق منه، خاطر يظهر لي كبير برشا، ولما كي بديت نقرا فيه سانسيرمون ات واز ساتش بيج تيرنر من السين الاولى. وباش نقول لكم السين الاولى مثلا انا ما عجبتنيش، اللي قعدت نقول شنو هي الحكايه ذي. من بعد كي بديت الحكايه الحقيقيه معناها وبدينا نتبعوا في لي بيرسوناج، سيتي مانيفيك بالحق. مانيفيك الكتاب، ما نجم كان ادعوكم بشده اللي انتم تقراوه. هو سيتوي في بالي في القرن 12 هكايا، ويحكي على البيرسوناج برينسيبال على الاقل من الاول هو بني سي ان باتيسور ديغليز، اللي هو باش يبني كاتدرال معناها كبيره في القريه هذيا، وباش تبدا الحكايه والصعوبات وحاجات اللي باش يتعرض لهم. معناها كتاب بالحق مانيفيك، وننصحكم على الاخر اللي تقراوها، خاطر زاده الي تري زيميرسيف، معناها بالحق يهزك لك البريود هذيك وكأنك هكا تعيشوا مع الشخصيات نتاعو. Joël Dicker, la vérité sur l'affaire Harry Kéber. Donc كي تشوفوا ان بافي بالضبط معناها قداش من باج dans les 900 pages. مي فرانشمون من الباج الاولى اللي تحلوا لين تسكروا ما تحسش الوقت يتعدى، معناها تبدا تعدي 100 200 300 و سي تيلمون ليجي. اللي مازال ما قراهش فريمون سا سي اون ريفيلاسيون. كاتب موهوب جدا، جويل ديكر، اكتشفوه. بوغوس ان بلوس. بون سا n'a rien à voir معناها ما يمثلش. الكتاب الثاني وهو سيتي اون ريفيلاسيون بور موا، كواكو معناها سي روايه كلاسيكيه، سي ان كلاسيك فرونسي اللي هو لو كونت دو مونتي كريستو دو الكسندر دوما. انا قريتو انا صغيره، فك لي فيرسيون ابريجي هذوك ما نعرفش كيفاش يسميوهم، حاسه قريتو قصير وكيف بقيت هكا خايفه منه باش نبدا فيه. اما فريمون سيتي مي مانيفيك. قريته في الصيف نتذكر، في بالي ولت عام ناول ولا حاجه هكا، كان من احسن قراءاتي في العام هذاك. دخل ديريكت للتوب 5 نتاع لي كلاسيك فرونسي نتاعي. ديجا انا عملت فيديو على لي كلاسيك بريفيري فرونسي نتاعي، نخلي لكم اللين نتاعها. و سيغتينمون لو كونت دو مونتي كريستو بالحق هكا يتعاركوا لي زون دونجروز وكل على المرتبه الاولى، معناها يدخل ديريكت في البوديوم. عرفت؟ وطول ما انا نقرا فيه نتذكر وقتها نقول له ساميكس، نقول له يا ساميكس راه فوندون شوكولا، راه ليكريتور elle est d'une fluidité ou d'une beauté معناها. وهو كوم سي ان رومان فeuilleton، كان وقتها يخلصوهم في بالي بالكلمه اللي هما يكتبوا، وكل مره يلزموا كي يحط شابيتر يلزم يبدا فما كليف هانجر باش العباد تقرا اللي من بعده، يلزم يبدا فما تشويق. دوكو لي شابيتر قصار برشا وديما فما تشويق من شابيتر لشابيتر، معناه بالحق ما تفيقش بالوقت كيفاش يتعدى وانت تقرا فيه.
ونضمن لكم معناها الايامات اللي باش تقراو فيهم لو كونت دو مونتي كريستو مهما كان عمركم ما كومش باش تنساوهم، باش تقعدوا تتذكروا هالسونساسيون تاع انت تقرا فيه معناها. في قداش قريتو انت؟ والله ما نعرف، جمعه بالك ولا ابراهيم عيسى رحله الدم. ما نعرفش كيفاش باش نحكي عليه الكتاب هذايا من غير ما في 700 باج. مي 700 باج ملي تحل الباج الاولى ما تحسش بحتى طرف لوغدور بحتى شيء لين تكملوا. نفكرك قريتو في ساعه زيده من غير الخدمه في ساعه فريمون في ساعه ما تبدا تاكل فيه ماكله ساعات ماني مع قهوه الصباح نبدا نغزل نعس على الوقت بعد تقول باش نمشي نخدم يعني باش نزيد جوست ان شابيتر هكا. دونك طياره ياسر. رحله الدم يعيشنا في العصر معناها بعد وفاه الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، فتح مصر، وبيان سور البدايات نتاع الفتنه الكبرى اللي هو باش يوصلها في التوم اللي بعده اسمه حروب الرحماء. لكن ديجا في التوم هذايا فما لي بريميس تحس معناها كيفاش الناس بداو يخطوا وبداو المؤامرات وباسم الدين. تفهم برشا حاجات اترافير الكتاب هذايا اللي هو معناها الشهاده تاريخيه نجم نقول. خاطر حسب ما يقول ابراهيم عيسى اللي هو معناها يقول لك جميع شخصيات هذه الروايه حقيقيه وكل احداثها تستند على وقائع وردت في المراجع التاريخيه التاليه، ويسمي لك المراجع الكل. سي فريمون ا ديكوفرير، خفيف برشا وحلو ياسر. وفوالا نيزيتي با باش بلي سبيسيال ديديكاس الحواء والكلمات على خاطرهم الكاتب هذا يحبوه برشا، وانا واحده من الناس شجعوني ياسر اللي انا نقرا له. سميك زاد شجعني. بعد هو واحد من الكتاب المفضلين نتاعي، كان مش الكاتب المفضل نتاعي. دونك اذا كانكم تتبعوا فيا في يوتيوب ولا في انستغرام تعرفوا لي انا مغرومه برشا بدوستويفسكي. وكانت الروايه هذه لي ديمون اللي انا قريتها عام ناول في 2020 كانت اخر روايه باش نقراها لدوستويفسكي، خاطر انا قريت له توا تقريبا نجم نقول اللي قريت له اعماله الكل اللي مترجمه على قليله، اللي مترجمه للفرنسيه ولا للانجليزيه. دونك لي ديمون قعدت برشا سنوات ما نحبش نقراها على خاطر نعرف اللي اخر روايه معناها باش نكمل بها البيبليوغرافيا العظيمه نتاع دوستويفسكي. وبالطبيعه ما خيبتش ظني حتى طرف. نجم نحطها في الديريكت زاده كيف في البوديوم نتاع الاربع روايات المفضله نتاعي، وهي ديجا تتحط في لي 4 شي دوفر اللي كتبهم دوستويفسكي معناها جنب بجنب مع كريم و شاتيمون مع لي فرير كارامازوف. معناها بالحق نفس النيفو هذاك، اما اللي فيها زايد عليهم اللي اكثر من كريم شاتيمون. حسيتها في كريم شاتيمون بالحق تقرا مشوقه ياسر الروايه، ولو اني فيها دي لونغور وانتروسبكسيون والكل. لي ديمون ياسر بيج تيرنر، معناها من الصفحه الاولى تدخل تعيش معاهم. يمكن طريقه الناراسيون، طريقه السرد كيفاش، على خاطر عامل هو شخصيه منهم هي اللي تسرد لنا في الوقائع، والشخصيه هذيا هي حاضره على الوقائع لكنها مش مساهمه فيهم. معناها تقول عليها شخصيه ثانويه في وسط الحكايه، هي اللي قاعده تحكي لنا على الناس الكل، وبطريقه ما الشخصيه هذه تعرف شنو يختلج في النفسيات نتاعهم وتعرف شنو اللي قاعدين يعملوا فيه والكل. معناها ان بيرسوناج اومنيسيون اللي هو باش يحكي لنا. دونك ديجا الطريقه نتاع القص هكيه طريقه ذكيه، وبالطبيعه الشخصيات اللي يعملهم دوستويفسكي شخصيات وديما تولي تعرفهم تعيشوا معاهم والكل. وهوني روايه سياسيه بامتياز باش يحكي لنا فيها يمكن رايه على الافكار الجديده اللي ولات داخله روسيا وقتها. حاسيلو ان رومان باسيونون وما تخافوش منه وتنجموا تبداو به دوستويفسكي اذا كانكم خايفين من لي غرو مورسو كيما لي فرير كارامازوف خاصه وكريم شاتيمون. فوالا باش نقترح بوند ديسيني حلوه ياسر و سي ان بافي. هو سي ان بافي اما اون ميم طون كيما الكتب اللي قدمتهم الكل ما تحسوش بيه بالكل. دونك جيم اوف ثرونز الفوليوم الاول هو حتى الكتاب راهو بيج تيرنر. دونك نتصور الكتاب باي بون ترجمه اون فرونسي ماهيش ريوسي برشا. نلقى فيها السيزون الكل بالنسبه لي تفرجوا فيها، ولا الكتاب الاولاني الكل. وبالنسبه لي يقراو الكتب تخرجك كاريمون من العالم تاعنا، تغطس بيك في ويسترس. في ويسترس.
دونك بالحق معناها هذه زاد قراءة ممتعة برشا برشا برشا. واحد كي يشوف هكايا ان بافي هكا يقول بون قداش نقعد نقرا فيه ما في عشية تنجم تخرج منه. انا اخترت باش نختم باللي ثريلر، معناها عندي دو ثريلر. دونك الاول طبعا اذا كانكم زاده تعرفوني راهو سبق اللي انا هرسلتكم باش تشريوا لو فيد معناها باش تقراو لو فيد. دونك سون سوربريز اوكون لو فيد دو باتريك سينيكال لهنا عند بوكيت اللي خرجته فلوف نوار من الاول. دونك سي ذا ثريلر par excellence. C'est le roman addictif ou immersif par excellence. هذا هو الديفينيسيون ولا الكليشيه ولا الامباديمنت نتاع الكتاب اللي كيف تشدو ما عادش تنجم تسايبو ليترلي. ولهنا زاد نتصور ساميكس شاهد معناتها على انا حالتي وانا كي بديت نقرا في الفيد الحاله اللي انا فيها. معناها كي نقول لكم ناكل معناها ناكل وهكا ناكل في الكلاس وهكا يحكي معايا سامي وانا اي هاي لحظه بركه هاني جيت في بالي اللي قراوه الكل البوف اون تيستي اموله دره ياسين ديرنييرمون اللي بالحق معناها يعمل لك درا كيفاش تولي ما عادش نجم تخرج منه معناتها بالحق. ونتفكر اللي بالحق قريته في ساعه ما نعرفش وقتها نزرب في الويكاند خاطر باش نرجع نخدم والكل نحب نكمله قبل ما يوفى الويكاند. اللي يحب لي ثريلر بالطبيعه وارنينغ يلزم ان استوما بيان اكروشي خاطر فيه راهو فيه ديسين ان بو غور ستيل نتاع باتريك سينيكال معناها. مي اذا كانكم تحملوا فازي ما اليزي اقراوه بالحق دو تو بور نشجعكم على الاخر انتم تقراوه. ما نجمش ما نحكيش عليه ما نجمش خاطر سي مون اوتور بريفيري avec Murakami avec في بالي المكتبه هو ديجا كيف تشوفوا المكتبه تفهموا كل شيء. et puis c'est son roman معناها le plus long en principe. قداش فيه 1180 صفحة. في بالي أطول كتاب في الليسته نتاعنا الكل. أي أطول كتاب. ما الحقيقة كي باش نعاودها مرة أخرى كي تحل الصفحة الأولى سي راهو ما عادش باش تصيد. Et donc اللي هو لو فليو دو ستيفن كينغ. The Stand بالانجلي. فوالا. لو فليو يحكي لنا على عالم يشبه برشا للي قاعدين نعيشوا فيه توا. دونك باش يحكي لك على ان فيروس تصيب من لابوراتوار امريكان وتسبب في قتل 99.4% من الانسانين. يعني لا بوانيي دو سورفيفون اللي قعدوا باش يحاولوا يعيشوا في عالم جديد في عالم ما فيه كان هما. دونك باش يعملوا قانونهم الخاص وباش يعملوا وتقول شي باهين مع بعضهم هما قعدوا 4 كعبات. ديما القوه نتاع ستيفن كينغ اللي يخرج لك العبره اللي تخرجها من الكتب نتاعو اللي لو بير مونستر سي ليتر هيومان. واللي الظروف ينجموا يخليوه يعمل عمايل شنعاء في سي سامبلابل. دونك حاجات باهيه زاده خاطر فما نظر ابيكي. سي ان كومبا معناها entre le bien et le mal. اما معناها écrit avec maestra. هذا اقوى كتاب تاع ستيفن كينغ. في بالي اوني داكور اللي يقرا ستيفن كينغ الكل اوني داكور. حتى اللي يبدا احنا اون فو با معناها ريبوتي لي جون يقولوا لنا باش نبداو. مي راهو حتى كي تبدا بلو فليو راك باش معناها باش تضرب فيه ضربه ماستر الكاتب. فليو تلقاوه خذوه واقراوه وعادي وقت تحفظ. انا اخترت باش نكمل بان دو نو زوتور فافوري الاخرين اللي ابار ستيفن كينغ وموراكامي والكل زاد انا وسامي نحبوه برشا وفي بالي قرينا كتبته الكل. انا ان توكا قريت كتبته الكل واللي هو جون كريستوف غرانجي. دونك لهنا اختارت لونتانو اللي هو واحد من اطول كتبته زاده في ان ساكري بافي فيه 950 صفحه. لونتانو في بالي كان مش لو بلوز ابوتي من لي غرانجي الكل راهو في التوب 3 نتاع الكتب اللي كتبهم جون كريستوف غرانجي اللي هو نعتبره وبشهاده الكل نتصور لو باران دو ثريلر فرونسي. معناها اذا كان ما جاش موجود جون كريستوف غرانجي راهو بوتيتر ما فماش فرانك تيليي راهو ما فماش شاتام راهو ما فماش توت سيت تراديسيون نتاع لو بولار ثريلر فرونسي. دونك voilà le parrain ou peut-être c'est le plus fort معناها c'est vrai كتب باهين وكتب طيارات وكتب هكاكا وبرا mais il est très fort. ولونتانو معناها c'est l'incarnation ولا نتاع du talent du Granger. الحكايه ما بين فرنسا والكونغو c'est à la fois un thriller à la fois
ان درام فاميليال اون تراجيدي فاميليال اون histoire فاميليال فيها باش حكينا على عائله بيزار شويه والعلاقات بيناتهم الكل توكسيك هكا والكل وكل واحد فيهم باش تتعلق به بطريقه العائله هذيا وفي نفس الوقت بالطبيعه فما اونكيت على ان تويور اللي فما دي ريتويل فودو هكايا حاجه تفكر بالاساطير الافريقيه حكايه باسيونونت سي ان بيج تيرنر دو مالاد فيه ان تويست دو مالاد بالحق سي ان دي ثريلر اللي اذا كانوا ماهوش لو ثريلر بارفي راهو ان توكا il se rapproche برشا من ثريلر بارفي دونك فوالا وحنا ديما نقولوا نتسائلوا نقولوا كيفاش معناها اون بوانتور كيما غرانجي ما نسمعوش برشا جوائز ما ديما نسمعوا بري معناها كي دو بولار ولا بري اس ان سي اف تي ولا اس ان سي اف والا ما نسمعوا بهم ياخذوهم دي زوتور مي غرانجي بيزارمون ما ياخذش من بعد لا ريفيلاسيون شنو هي اللي سيد هو بيدو اللي يعطي في لي بري دونك ما ينجمش يبدا جوجي بارتي يعني تجاوز حكايه لي بري والريكونيسونس ولا هو بيدو معناها اللي يعطي في لي بري ديجا هو اقوى دليل البان ميشيل كيفاش يعملوا له لي كوفرتور نتاعو راه ما يخسروش الجرافيست معناها في درجه يعملها الكوفرتور في بالي اول حاجه تعرضوا في جوجل ويحط فوقها جان كريستوف غرانجي اسمه بركه وكا هو ما يكسرش راسو ياسر ان توكا هذوما الكتب دي ريكومونداسيون بور ليتي خاطر كيف ما قلت لكم انا واحده من الناس في الصيف نحب على كتب كبار نحب كتب نغطس فيهم كتب ايميرسيف اللي ياخذوني من الدنيا بوندون هكا كيلكو جور ولا كيلكو سمان واللي في نفس الوقت ما نقلقش كي نبدا نقرا فيهم دونك ان شاء الله نكونوا شجعناكم باش تبداو واحد من الكتب هذوما يعيشك ساميكس شرفتني شجعوه باش يعمل معايا فيديو يدخل يا نوا و see you very soon ان شاء الله في فيديو اخرى وتشاو تشاو تشاو باي اوكي